بعد أن أخفق الشيطان في جعل يسوع يخطئ، عاد يسوع إلى الناصرة حيث تابع حياته وعمل نجارا، ودخل المجمع حسب عادته يوم السبت. كان المجمع مكانا للعبادة تقرأ فيه الأسفار المقدسة وتفسر كل سبت، وفي هذا السبت تحديدا أراد يسوع أن يعلن شيئا. قام أي يسوع ليقرأ، فدفع إليه سفر إشعياء النبي، ولما فتح السفر وجد الموضع الذي كان مكتوبا فيه: روح الرب علي لأنه مسحني لأبشر المساكين، أرسلني لأشفي المنكسري القلوب، لأنادي للمأسورين بالإطلاق وللعمي بالبصر. كان المقطع الذي قرأه يسوع نبوءة قديمة عن المسيا الملك الذي سيعلن الله للإنسان وينقذ الخطاة من سلطان الشيطان والخطية والموت والجحيم. ثم طوى يسوع السفر وسلمه إلى الخادم وجلس. وجميع الذين في المجمع كانت عيونهم شاخصة إليه، فابتدأ يقول لهم: إنه اليوم قد تم هذا المكتوب في مسامعكم. كيف كان رد فعل جيران يسوع على ادعائه بأنه المسيا الذي جاء من السماء لتتميم النبوءات المدونة في الأسفار المقدسة؟ فامتلأ غضبا جميع الذين في المجمع حين سمعوا هذا، فقاموا وأخرجوه خارج المدينة وجاءوا به إلى حافة الجبل الذي كانت مدينتهم مبنية عليه حتى يطرحوه إلى أسفل. أما هو فجاز في وسطهم ومضى. كان ليسوع سلطان، وخلافا لنسل آدم الفاني والملوث بالخطية، كان المسيا الملك الممسوح من الله مسيطرا تماما على كل شيء. لم يقدر أحد أن يمسه إلا بسماح منه، ولكنه أراد أن يمس قلوبهم.